يا اسطى بس عامل ايه؟ الحمد لله يا صاحبي. انت مالك متضايق ليه؟ مفيش صاحبي، مفيش حاجة يا صاحبي. كله تمام؟ كله تمام. مفيش حاجه مزعلك يعني؟ لا. الحمد لله. طب ممكن اقعد معاك شويه؟ تعالى يا رجاله. اسمك ايه؟ اقعدوا يا رجاله بس تعالوا يا عم. ده كله تمام؟ كله تمام يا صاحبي. الراجل ده يا جدعان متضايق. يا عم قاعد زعلان ليه؟ انا هعزمه على قهوه وانت هتعزمه على إيه يا كبير؟ انا هعزمه على سندوتش بانيه. ملامحك كلها من الراجل ده شكله بخيل معهوش مش معاهم نت خالص. شاورما ولا فراخ؟ اللي انت عايزه. طيب خاطري من همي كلمة روق يا عم كده وما تشيلش اهم حاجة. البلد دي مش بلد راحة والله. ليه بس؟ هي مسألة وقت بس مش اكتر. يا صاحبي البلد شقة والله. يا اما تمشي شمال، استحمل. يا اما تمشي شمال، يا اما مش هتعرف تعمل اي حاجة. وانت ودماغك بقى. اختار وانت الطريق ودماغك. الصح.